العن ابوك على ابو العراق، تمام؟ تعال جوبك عراقي. شوف عزيزي الفطير ابن القحبة، اخو بلاعة العير، اخت امك اللي منيجها، وراح نوصلك على المانيا ونخلي العيورة مثل الراجمة على كسختك يا اخو بلاعة العير، عيرة بامك. لا ما اعرف. تدوس على شرف العراق، انت عراقي؟ لا والله. إذا عراقي احكي. لا ما انا. قول انت عراقي؟ لا والله. وهاي الحركات مال انت عراقي، انت عراقي جايب واحد من جماعتك، هذا لو عراقي اللي ينيج ام امك، اللي ينيجك بالشارع على الثلج، اخو بلاعة العير. لو العراق كله ما بيه زلمه، ايش في عراقي انا ادوس على كرم. وينكم العراقيين؟ هذا نحن بالشوارع سويتوني تركيا وانا ماني بتركيا، سويتوني بالمانيا، تمام، وانا بالمانيا. شوف البنايات اللي يمك اخو بلاعة العير مبينة ذيك هي بتركيا يا ابن القحبة، صح انت هسه بالمانيا. اذا بي زلمه عراقي ينزل على الشارع، هاي جيتكم طبيت لكم ليش شوارعكم هاي كلها عراقيين هي اخوان، عرفتوا؟ راح يجوك العراقيين وينيجون ام امك، راح تشوف والايام الجايه راح تثبت لك شو راح ينيجون امك بهذا الشارع يا اخو بلاعة العير، عير بكس اختك. هذا انا شايفيني؟ هاي حديقة برلين. وينكم زلمه العراق وينكم؟ زلم العراق حاليا مشغولين مع اختك، قاعدين يجون بيها بكل الوضعيات، بكل الوضعيات، فرنسي من ورا كله وقافي كله. هذا انا طبيت لكم للحديقة، اذا بيكم زلمه ينزل، شايفين؟ شافوك وعرفوك وراح ينيجون امك، انتظر راح ينيجون امك على صدرك. على.